يا بنتي. اللي يعطينا يعطيني كسره ان شاء الله. ان شاء الله في راجلك. بنتي لاباس معاهم معاهم. وين رايك يا مخلوق؟ وين مخك؟ والله سرحت يا بيبيشة. يا ربي، وفين سرحتي خي؟ في الملايين اللي عندك متكبه في البنكه؟ سرحت في مستقبلي. قلت ليش تسرح في مستقبلك؟ هاك براجل، لا لازمني نسرح على مستقبلي. اللهم صل على النبي عليه، هاك شوفي فيش لغيمة تقولي ترفع شيشة متاع متاي طايشة في القرطاس. والله قلت الحق الفهم خي، حتى لو نغزر لبيبيشة ما ندريش وعلاش نتفكر البراد. لا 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 سيدي، لم كنتي نامرة حرة مستقلة، نسرح وحدي. واسمعني سي بيبيشة، من اللي جينا لهنا وناكلتني البطالة خلاص، لا خدمة لا قدمة لا تحديد مصير، واش هذا؟ حتى ال expérience اللي عندي في ال commerce ضاعت علي تحت في الماء. اسمعيني يا بنت الناس، انا نعاود ننبه عليك كما نبهت عليك البارح. هذه هي اللبسه والجمعيات ومدام نسرين واكل حكاية هذيك الكل انساها. التلفزة ثالثة نهام دربي عليها الباش. درب عليها الباش نتفرجوا في الفريجيدير. لا يزي ما تفدليك الماست نتاعك الفهم خاي، يعجبكش ثانا؟ والله ملا زهر عندي، ماشي في بالي عرست وتقعدت الايام، يا اخي زدت تخفت خلاص، ملا زهر. تعرف الفهم خاي بالذي لا اله الا هو، جينا واحدة غادي مراة في الجمعية ودي تقولش عليها محماش نتاع جوجة، ما عندهاش نهارين ملي راجلها جاب لها برج كيان في عيد ميلادها. برج ماشي؟ برج كيان الفاهم حاجة. كما تقولي برج خليفة. هاي يعطيك والله صح. يا ربي، بلا ضرب ولا عندنا. مالا واش؟ انت هو الطبال. ما تعرفش تضم فمك انت تسكت. واعطف عاد على ضمان الفم، الديكتاتورية نزعدوا فيها مع الحليب وساعتها كيكة من غير حليب سيك. لا لا انت بالذي لا لا لا، ومن اليوم التلفزة المنبيح. خير اللي بيع التلفزة، نسمع الراديو. لا لا حتى الراديو باش نرزيكم فيه. ولا شو خي، وانا واش نقعد نعمل وحدي في السيلون هذا؟ انا عندك خوك بوغوفيله مضحك البي، تو هو يوسع لك بالك. مالا تقول انت الفهم خويا نبدو سياسة جديدة من اليوم؟ يا بنتي تو في اللبان حالا، خير من غدوه يبدا يصوت فيك بالسرفات. اي دوي وقال له سركب في، يعجبكش ثانا في بالك حاجة؟ ضربان المراة تبع حقوق الانسان راهو زاد، سيفي اللي عليه. يا بنتي ولا الشخص هذاك يعرف حقوق المراة، هذاكم توركستيات وما يمنعوش منها. انا مغلب، واش الفهم خي؟ نام دنيا روروكينغ ومقطعه روحي وهو يغرب في الزمالك. حتى انت هذاك مش يغرب، يغرب في النساوين في وسط الحانوت. اللي عطينا ما تقولش ليا الفهم خي. شفت كيفاش هكا بيبيشة خذيتو عازب ورديتو راجل معرس بمجهوداتي الشخصية وبدعم الجمهور يعمل فيا كا. أنا ننصح وخيتي من تو ما عادش الطيبيله وما عادش تغسلي لها دبشه ومع خليه معاك كرش وريحتها نات. زعما الفهم خي؟ يا بنتي فاش تستني؟ طيشي عليك الكذب من تو. هاي والله يستاهل. هذا ليش غادي الفهم؟ خلو من هنا. هذا برك مغلب عليا به، هذا حبيت نلبس انا. اسكالو غادي من غادي، والله لا يستاهل. ما يستاهل حتى شيء يا بنتي. نندني في الرمركز. كل حلمة غالبا الكل موجودة فيها. غادي من غادي. ايوه شفتي هذا الكل؟ هذا يسموه العصيان المدني. وباش انت وراء الحكاية نعملوا الاحتجاجات، نخلقوا عليه الطريق. طريق وش هي الفهم خاي؟ يا بنتي طريق البيت النوم. ندنوا جراري هكا ونسكر عليه الباب ونكتبوا يا بابوش يا حقير الليلة ما ثماش سرير. هاي يا بابوشة يا جبان راهي خميسه لا تهان. لاباس يا عزوز. فاهمه جابك ربي، برا عيش خويا برا. برا باش يجيب لي باكو دخان امريكان وجيب لي ياك الشوكولاتة ولا شنية هذيك اللي فيها ثلاثة بطاط. وين نجيب لك ثلاثة بطاط؟ يا اخي عندنا لهنا بحيرة جدلين. دي برا يا فاهم، نعرفك ما تحيرش. اسمعني سي عزوز. اش تم زاده؟ والله ملاحظة صغيرة، تعرف الفراش اللي مدناه لهنا؟ زادتك زنت سواحره وضخامه فخامة تقولش عليك معتمد. لا لا نهنيك، ما طلع فما شكون اشب مني واوهر مني. شكون يقصد؟ 100% يقصد في انا. عالجال كي نتهمم هكا نحس بيني وبين روحي اللي انا مانيش ولد باي وولد يما، نحس ناس سرقوني صغيرك العام من زوج توريكس تاع المان في طريق جابس. ونحلة تاكل في البنبلوني، شفت انا بنت عيوني. السلام عليكم. راح جاي راس الطبيب راح. مرحبا بخويا وحبيبي ونسيبي، تفضل. واش كنت توسوس لاختك يا طفل؟ شيطان قدامك تشوفني نا اول هامسي المرأة ذي لقاها هاجة ماجة مقطعة رباط وانا رايح فيها. واش الفهم خي؟ سكيتة وخلاص. وين ذيك متاع يا بابوشة يلي بيك يلا عليك تو نوريك. ماشي مدام، شوف فيه سيكو سيكو سكنة نالا نقول يا بابوشة يا حثالة انسى انسى الزلفالة. نام الراي تعودوا من جديد المفاوضات متاعكم بحضورنا محايد. وتو بعد ما عملنا دورة في سيدي بوسعيد والقهوة العالية دخلنا للدار. ولا سكر باب الدار. تو بعد نتقابلوا في اللورس عدو. هلا شيخ، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبي بيش تحب تجاوب جاوب، ما تحبش في لماء. ما هوش مش يجاوب. والله يعطيك الصحة بيبيشة كيفاش لميت الدفشات. حاذقة سميت خمس اختي بعد الواحد مشبع بالبيتزا راكبينها برا التاي. بيتزا بيتزا quatre saisons quatre fromages، 4 فراميج، فرماج بقري، فرماج غنمي، فرماج بل، والفرماج الاخر يمكن ياسر راهو مستوزرينه من اسكتلندا. هل فهم خويا تعرفها اسكتلندا؟ ولا وش ثم واحد في القرن 24 ما يعرفش اسكتلندا ذي معروفة بالفرماج. وبالله فيها كفتاجي ولا ما فيهاش؟ لا لا كفتاج ما ظهرليش، لازم ما يعرفوش التسطيرة. الكفتاج ياكلوها الناس برا وراح. بيبيشة ما تقعدش ندنوا لها بريريتي. ما عندي ما نهضم خميسه. بيبيشة الراحة الراحة اشتي بيك. ماشي الراحة. احكم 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 الورقة ذي. ماشي ذي. هذيك فاتورة فيها 20 دينار و600 حق الفطور متاعي ومتاع الفهم خويا في ال restaurant الفخار وبرشا حكايات أخرى متفرقة. منين جبت الفلوس يا مخلوقة؟ لا تنا وشني منين جبت الفلوس؟ جبتهم من الخزانة منين أنت مدرقهم. مغلي هزيت تصوير ضاعت من غير ما تشاوري؟ ولا شو خاين نشاور فيك؟ نا مرتك مولات بيتك ما عنديش لا مدخول مادي لا حتى شيء، وحتى جماعة الجمعية قالوا لي يا راجلك هو المتكلف بيك والمصاريف الكل في كاهلك، وهاني جبت لك الفاتورة باش تعرف وشني زايدنا وشني ينقصنا، ولا أنا غلط الفهم خويا؟ حقك. ايه اكيد الخياط قال هذا لابن الاغا. Hello everybody. يودي ماكش خاطر تتفرج. جبدي جبدي الشيشة راهي باهي، كل ما تجبد تحل الواري وتطلق لساني يبدا يورور. عاود. يا فتيمة يا اخي بجدك بجدك حتى ساق على ساق وتترشف في التاي في القهوة نتاع هذا احنا. اشرب اشرب تايك على روحكم ما تجاوبوهوش خلاص. وش هذا؟ بلا نحن وعلاش دانينا الثورة؟ ما هو على الحرية. حرية مخلوقة جيشي وفي القهوة قدام الرجالة. ميسا ما تجاوبوش المارد قد ما تحقرهم به. يرحم فمك يا خالتي فاطمة. واد يا منذر مشي ولعة. وتو بعد ما عملنا دورة في سيدي بوسعيد والقهوة العالية دخلنا للدار. ولا سكر باب الدار. تو بعد نتقابلوا في اللورس عدو. هلا شيخ، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبي بيش تحب تجاوب جاوب، ما تحبش في لماء. ما هوش مش يجاوب. والله يعطيك الصحة بيبيشة كيفاش لميت الدفشات. حاذقة سميت خمس اختي بعد الواحد مشبع بالبيتزا راكبينها برا التاي. بيتزا بيتزا quatre saisons quatre fromages، 4 فراميج، فرماج بقري، فرماج غنمي، فرماج بل، والفرماج الاخر يمكن ياسر راهو مستوزرينه من اسكتلندا. هل فهم خويا تعرفها اسكتلندا؟ ولا وش ثم واحد في القرن 24 ما يعرفش اسكتلندا ذي معروفة بالفرماج. وبالله فيها كفتاجي ولا ما فيهاش؟ لا لا كفتاج ما ظهرليش، لازم ما يعرفوش التسطيرة. الكفتاج ياكلوها الناس برا وراح. بيبيشة ما تقعدش ندنوا لها بريريتي. ما عندي ما نهضم خميسة. بيبيشة الراحة الراحة اشتي بيك. ماشي الراحة. احكم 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 الورقة ذي. ماشي ذي. هذيك فاتورة فيها 20 دينار و600 حق الفطور متاعي ومتاع الفهم خويا في ال restaurant الفخار وبرشا حكايات أخرى متفرقة. منين جبت الفلوس يا مخلوقه؟ لا تنا وشنو منين جبت الفلوس؟ جبتهم من الخزانة منين انت مدرقهم. مغلي هزيت تصوير دعك من غير ما تشاوري. ولا شو خاين نشاور فيك؟ نا مرتك مولات بيتك، ما عنديش لا مدخول مادي لا حتى شيء، وحتى جماعة الجمعية قالوا لا يا راجلك هو المتكلف بيك والمصاريف الكل في كاهلك، وهاني جبت لك الفاتورة باش تعرف وشني يزيدنا وشني ينقصنا، ولا انا غلطه الفهم خويا؟ حقك. ايه اكيد اختي، الخياط قال هذا لابن الاغا. Hello everybody. يودي ماكش خاطر تتفرج. اجبدي اجبدي الشيشة راهي باهي، كل ما تجبد تحل الرواري وتطلق لساني يبي وروي. يا فطيمه يا اخي بجدك بجدك حتى ساق على ساق وتترشف في التاي في القهوة نتاع هذا احنا. اشرب اشرب يتايك على روحكم ما تجاوبهوش خلاص. وشفا بلا نحن وعلاش دانينا الثورة؟ ما هو على الحرية. حرية يا مخلوقه جيشي وفي القهوة قدام الرجالة. مسا ما تجاوبوش المرض قد ما تحقرهم به. يرحم فمك يا خالتي فاطمة. واد يا منذر مشي ولعه.